خوتي نكملوا لي زيكزامبل تاعنا في الريكورسيفيتي. اليوم عندنا ليكزامبل على الريكورسيفيتي كروازي. شوف هذا ليكزامبل، هاد الفونكسيون عندنا فونكسيون ax égale à 1 si x inférieur ou égal à 1. ax égale à bx plus 2 si x supérieur à 1. وعندنا avec ou bx égale à ax moins 3 plus 4. هذه هي لي دو فونكسيون تاعنا. اسمها ال ax دير لابيل بي اكس و البي اكس دير لابيل ل ax. نجيو للكريتير داري، نشوفو لهنايا واش نروماركيو سي كي يكون الاكس انفيريور ايكال 1 عندنا لا فالور القيمه تاعو معلومه هي 1. اسمها هذا هو الكريتير داري. مادام عندنا كي يكون الاكس هذا بارامتر ايكال 1 نعرفو القيمه تاعو اللي هي 1. اسمها هذا هو الكريتير داري. سي اكس انفيريور 1 هو الكريتير داري تاعنا. الكريتير داري نتاع لا اكس راح نديرو هنا تاع لا اكس. اوكي البي اكس درك نشوفو صدي تكون ما عندهاش. درك لي لا فورميل عندنا لا فورميل هذه خلصنا منها. هذه هي الكريتير داري. كي يكون الكريتير داري اسم الريتيرن هي 1. تبقى لنا درك لا فورميل تاع كي يكون الاكس سوبيريور 1. هاد هنايا كي يكون الاكس سوبيريور 1 نديرو الريتيرن لابيل نتاع البي اكس. هذا مكان. وفي البي اكس الفونكسيون تاع البي اكس عندنا ابيل وحده هي نديرو لابيل ا اكس بليس 4. هادو هما لي فورميل تاعنا. البي اكس ريتيرن ا اكس بلي موان 3 بليس 4 والا اكس نديرو لابيل للبي اكس كي يكون الاكس سوبيريور 1 بي اكس بليس 2 بيان سور. نروح نكتبو لي دو فونكسيون تاعنا. عندنا الفونكسيون الاولى فونكسيون نسميوها الأ. عندنا الإكس كوم بارامتر تيب تاعو أونتي و تيب تاع الروتور أونتي. لي فاريابل بلاك مكانش دي بي. هادي لا فونكسيون الأولى كومونتير. و لا فونكسيون دو فونكسيون بي عندنا اكس كوم بارامتر تيب تاعو اونتي و تيب تاع الروتور اونتي تاني. اوكي دي بي هادي البي اكس. وهذه لا اكس. اوكي نجيو عندنا في لا اكس واش عندنا. كما قلنا عندنا الكريتير داري اللي هو تاع لا اكس. عندنا الكريتير داري سي اكس يكون انفيريور سي اكس انفيريور او ايغال الور sinon offensive. كي يكون الاكس انفيريور ايكال 1 الاكس انفيريور ايكال 1 تيب الروتور مادام معلوم روتور 1 ديريكت روتورني 1 روتورني 1. سينو لا فورميل تاع سينو شنو هي؟ لا فورميل تاع السينو هي نديرو لابيل للبي اكس كي يكون السينو تاع الاكس سوبيريور ستريكتومون سوبيريور 1 اسمها نديرو لابيل للبي اكس بليس 2. نديرو لابيل للبي اكس بي روتورني لابيل للبي اكس بليس 2 اكس بليس 2. هادي سي بون. هذه هي الفونكسيون ا. ها كنا كي يكون اكس انفيريور 1 روتورني 1 سينو روتورني لابيل للبي اكس. درك نرجعو للبي اكس واش فيها. البي اكس ديريكت روتورني لابيل ا اكس بليس 4 موان 3 بليس 4. هادي ما نديرو فيها والو ما عندهاش كريتير داري. هادي
اسمها روتورني ا اكس موان 3 بليس 4 ا اكس موان 3 بليس 4. هذه هي لي دو فونكسيون. نورمالمون هذه هي اسم اكزامبل برك باه نفهمو لو ريكورسيفيتي كروازي كما شغل ا اكس دير لابيل بي اكس بي اكس دير لابيل ا اكس حتى نوصلو للريزلت. كاينه الرومارك الاخرى برك وهي الكريتير داري. كريتير داري كيكونوا لي فونكسيون كروازي او موان تكون وحده، تسمى او موان فونكسيون برك عندها كريتير داري والاخرى سا ديبو تكون مكانش هكا. و بون كوراج.